السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ياسين الحضري في دروس ديال الاكسل. اليوم ان شاء الله غنعملوا الكوريكسيون ديال تي بي جوج بارتي 3 اللي صيفطوه لي بزاف ديال الناس صيفطوهم لي وصححتهم ورجعت لهم ديك لي كوريكسيون. دابا غنعملوا الكوريكسيون ديالو بالنسبه للناس اللي تعذر عليهم يعدلوه، اما ما عندهم شي بي سي، ما عندهم شي كونيكسيون، ولا عندهم شي شغل اخر. المهم دونك دابا نشوفوا تي بي جوج بارتي 3 نعملوا كوريكسيون، يعني نرسموا الجدول بلي دوني وداكشي، من نعاودوا نراجعوا داكشي ونخدموا هاد لي كيسيون ا بي سي دي اللي كنت طلبت منكم. صافي. دونك الطابلو شحال فيه لي كولون؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وشحال كاين د لي لين؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دونك الطابلو ما كنظنش فيه مشكل. صافي انا رسمته هنايا. صافي دونك الطابلو هو مرسوم. صافي كنا كنمشيو دائما ديك بوردور اوتر بوردور، ياك كنختاروا هنايا نعاود الخط، كتختار هنا كولور، كنعمل ريفيزيون. ها كنضرب هنا كونتور باش كيجي في الاطار الخارجي. ها اذا بغيتي ضربتي هنا يجي في الاطار الخارجي، واذا اخترتي شي خط اخر ضربتي مثلا انتيريور كيجي لداخل. اوكي صافي دونك هنا كنطابيو عاديين. اذا بغينا مثلا ناقصوا السطر كنستعملوا الت اونطري باش كتناقص السطر. اذا بغينا نعوضوا لي كولون كنسيليكسيوني من فوقي، من لي ليتر، من الحروف من فوقي. كنقرب هنا كنكليكي باليمين كنعمل لارجور دو كولون، وهنا كتختار مثلا اللي بغيتي 15 ولا انت عينك ميزانك، ياك. اذا بغينا نعوضوا لي لين كنا كنضربوا هنا في الرقم، كليكي باليمين اوتور دو لين، هنا كتختار الرقم اللي بغيتي مثلا 30 نعطيوها للعنوان. وهادو لي زانفورماسيون كنا باغ اكزومبل كنكليكي هنا باليمين اوتور دو لين نعطيوها 25. صافي. بالنسبه دابا نوريكم كيفاش عدلنا هاد كيفاش عمرنا الطابلو. المهم هنا عندي 1 2 3 4 5 6 7، نطابي غير 1 و 2، غنسيليكسيوني 1 و 2، غنطلق يدي، غنقرب من هنا حتى كتبان ديك بليس وغنجر، ياك. بالنسبه لهادي 2017 001 2017 002 2017 003 غطابيهم غير بجوج، غطابي جوج، غتسيليكسيونيهم بجوج، غتطلق يدك، غتقرب من هنا وغتجر. دونك هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه كان بامكانك طابي غير الاولى وضرب يدا طق وغتجر. هو طبعا غيعطيهم لك معاودين، كضرب في هاد بلوس كتعمل هنايا انكريمونتي اون سيري، ديك الساعات كيعرف بانه باغي تزيد. ها بالنسبه لهاد الاسماء، هادو الاسماء عملنا ليست. كيفاش كنا عدلناها؟ كنا مشينا فيشيي اوبسيون، فيشيي اوبسيون، اوبسيون افونسي، كنا هودنا تجبرنا موديفي لي ليست بيرسوناليزي. صافي لا ليست كنا ديجا عدلناها، هي اللي عندي انا هنا في التي بي، ياك. صافي كنا طبيناهم، كليكينا على اجوتي وعملنا اوكي. اوكي هذه كنا عملنا التي بي اللي فات. دابا صافي كيعقل على ديك الليسته، يعني اين فوا طابي محمد العلاوي وعتجور غيجيو لي اسماء اخرى. بالنسبه لي كطابيهم كاملين عاديين، ياك. بالنسبه لهاد الشومبر كتلاحظوا بان هنا كاينه ان دائما كاينه ان في الاول. دوك غنطابي انا غير الارقام، غنسيليكسيوني ديك الارقام، وغنمشيو نومبر. صافي دونك غنسيليكسيوني لي شومبر، غنمشي لاكوي، غنمشي النومبر، غنمشي النومبر. واش عندي الاعداد غنمشي بيرسوناليزي، ما عنديش هنا الاعداد بالفصيله، يعني نختاروا غير زيرو. هاد ان بهاد الدوره هادي واش كاينه في الاخر ولا في الاولى؟ كاينه في الاولى، يعني غنجي قبل هاد الصفر غنعملو غيومي، غنعملو ان، غنعملو ديك الدوره وغنكليكي على غيومي. صافي دونك ديك الساعات ملي غنكليكي على اوكي كتعدل اوتوماتيكمون، يعني بلا ما تعذبت فيها. بالنسبه لي كاباسيتي غطابيهم كاملين، بالنسبه للصال دو بان غطابيهم كاملين عاديين. ملي غنوصلو المونطون التاريف باغ جور، tarif par jour. انا ما طبيتش العناوين، نتوما ديك الساعه طبيهم الت اونطري بار جور. صافي نوسعوها شويه باش تبان واضحه. هنا غنطابيو غير الارقام، الدرهم ما كنطابيوهاش بحال اللي قلت لكم فيديوهات اللي فاتوا. غنسيليكسيوني لي تاريف باغ جور، غنمشي نومبر، غنمشي بيرسوناليزي. هنا عندي الاعداد مرا فاصله، دونك غنختار 0.00 قبل الفاصله كنعملو غير صفر واحد كافي. غنجي مورا هادي غنعمل غيومي ديك جوج شريطات اسباس وغنكتب دي اش وغنشد غيومي، غنكليكي على اوكي. صافي هي تعدلت. بالنسبه للتصواريخ قلنا عمرنا ما كنطابيو لي ليتر، عمرنا ما طابي جويي لاندي ماردي ميركودي، يعني كطابي التاريخ 1/7/2019، الثانيه طابي 2/7/2019، 13/7/2019، 5/7/2019 بحال اللي طابيت هنايا. ديك الساعه شنو غتعمل؟ غتسيليكسيونيها كاملين
قلنا ملي كنجي نسيليكسيوني حتى كتبان هاد بلوس بيضاء تكي اوجور. غنمشيو النومبر بيرسوناليزي، غنمسح هادي اللي كاينه هنايا. دابا انا خصني النهار يبان على شكل رقم، يعني انا من جي ها هي بانت. غنمد تيري 6، خصني الشهر يبان لتر كامل مكمول. ام باقي ما جات، ام هذا اختصار، ام هي مكموله. تيري هنا خصني لاني غنعمل صافي. ملي كتكليكي على اوكي وما تعوضوا. نفس الفكره غتعدى بالنسبه لهادو لي دات. دونك اذا بغيتو ما تعذبوش هي لا، انا عندي لاني زايده ماشي بحال هذه لاني كانت هنا ابريفياسيون، هنا لاني كيبان مكمول. دونك غنخدموها غنسيليكسيونيها كامله، غنمشي نومبر غنمشي بيرسوناليزي، غنجي انا نعمل جي انا حصلت على ديك 11 تيري 6. خصني الشهر مكمول ام حتى كيجي مكمول تيري 6. دابا لاني خصني يبان لنا مكمول، غنعملو ها هو بان مكمول صافي. غنكليكي على اوكي. بالنسبه للنومبر ما خصنيش نطابي هاد جوغ، يعني كنطابي غير الارقام. غنسيليكسيوني غنزيدوها بحال اللي زدنا الدرهم. غنمشيو النومبر ها هي، كنمشيو بيرسوناليزي. هنا عندي ما كاينش الاعداد مرافصين، انا نختارو غير زيرو. ولكن كتلاحظوا ملي كتكون اقل من 10 كينزاد واحد الصفر، يعني خصني لابد نزيد واحد الصفر هنايا. بما ان جوغ ثابته نعمل ديك جوج شريطات كيومي اسباس وغنكتب هنا جوغ وغنشوط كيومي، غنكليكي على اوكي صافي. هما تعدلوا. دابا اذا كنكونوا سالينا الجدول الرسم ديالو بلي دوني ديالو بيرسوناليزي بكلشي. يعني دابا شحال نكونوا خدمنا الاسئله. سيزير لو طابلو سي دو سي اكسيلون ريسبكتون لي كونسين سيتي اور دو كور رونومي لا فو تي بي جوج بارتي 3 صافي. دونك هاي معادله تي بي جوج بارتي 3. رسمنا الطابلو عوضنا بكلشي ديالو ياك، جبنا كتابه في الوسط ديك لي شي كامل عملنا، يعني بيرسوناليز يعني عوضنا الطابلو لا ميزون فورم ديالو داكشي شفنا في الفيديوهات اللي فاتوا ياك. كيسيون دو بيرسوناليزي لي فورم دو دوني، هو اللي كنت كنعدل دابا. عاد زدنا ديك ان، زدنا الدرهم، عوضنا التواريخ، زدنا جوغ ياك. دابا نشوفوا كيسيون 3 ديك ا بي سي دي لي ميزون فون كونديسيونيل. كيسيون ا قال لك لي تاريف كومبري اونتر 100 و 400 اون تكست روج. دونك شنو غنعملو؟ غنسيليكسيوني لي تاريف، غنمشي ميزون فون كونديسيونيل، غنمشي نغيغل، غنمشي اونتر حيت هو قال لك باين. غنكتب هنايا 100، ما كنكتبش الدرهم، كنكتب غير القيمه غير الفالور. غنكتب هنا 400 صافي. عندي هنا رومبليساج روج كلير افيك تكست روج فونسي. واش يطلب مني؟ هو طلب مني غير تكست روج، يعني ما خصنيش هادي. غنضرب هنايا غنمشي فورما بيرسوناليزي، غنمشي بوليس، غنجي هنا نختار كولور حمار ونعملو غرام باش تشوفوها مزيان. غنكليكي على اوكي، غنكليكي على اوكي. ها هما اللي بان 100 و 400 جاو بالحمار. كيسيون نيميرو 2 les 3 dates de fin les plus récents de texte rouge. les 3 dates fin les plus récents. يعني غنسيليكسيوني دات فان، لي دات فان هما هادو دات فان. غنمشي ميزون فون كونديسيونيل، غنمشي لدوزيام ايتاج. هنا كاين 10 ريسون قلنا هما الزيلفي، هما الكبارين. 10 فالور لي بلو زيلفي فعوض 10 من 3 صافي. دونك هادو هما 3 الكبارين صافي. وقال لك تكست روج. غنمشي لهنا فورما بيرسوناليزي، غنمشي لهنا بوليس، غنعمل هنا تكست روج. غنكليكي على غرا، غنكليكي على اوكي، غنكليكي على اوكي. جاو هاو كيسيون معدل. Les 3 nombres de jours les moins élevés en texte bleu foncé. 3 nombres de jours صغارين. غتسيليكسيوني لي نومبر، غنمشي ميزون فون كونديسيونيل دوزيام ايتاج. 10 فالور لي موان زيلفي، ما تختاروش في المية. اذا اخترتي في المية اذا كان عندك 10 يدير لك غير واحد حيت بورسونتاج. 10 فالور لي موان زيلفي فعوض 10 انا من 3 هما جاو 4. علاش جاو 4؟ حيت عندك هنا 19 يعني منطقيا صافي. قال لك بوليس بلو فونسي صافي. غنمشيو لهنا بوليس، غنجي هنا نختار زرق مغلق صافي. غنكليكي على اوكي، غنكليكي على اوكي. ها هما جاو. كيسيون الاخر، كيسيون الاخر حتى واحد الدقيقه. كيسيون 4 قال لك لي دات ديبي، لي دات ديبي اونتر اوت اي سبتمبر 2019 اون تكست بلو. دونك شنو غنعمل هنايا؟ غنسيليكسيوني دات ديبي اللي هما الاولين هما هادو، غنمشي ميزون فون غيك، غنمشيو هنا اونتر. هنا قال لك 2000 اوت 2019 سبتمبر 2019. ما مشيتش تكتب لي هنا اوت، غنكتبوا النهار الاول اوت هو شهر 8 1/8 2019. سبتمبر هو شهر 9 شحال فيه 30 9 2019. يعني كتكتب دائما لا دات يعني بالنهار والشهر والعام. غنمشي لهنا قال لي تكست بلو فونسي، دونك غنمشي لهنا بوليس، غتجي هنا غتمد تكست بلو فونسي غنعملو غرام شيبان. دابا هنا بانو ها هما اللي ما بين 2000 ما بين اوت وشتنبر. غتقولوا لي ما كايناش شتنبر، ولكن اذا شي نهار هادي رجعت مثلا شهر 9 كتجي يعني اوتوماتيكمون كتجي معادله.
دونك هذه هي الكوريكسيون ديال ديك التمرين اللي كنت عطيتكم نتوما طلبتكم تعدلوه. صافي اذا كان عندكم شي استفسار ولا شي حاجه ما فهمتوهاش مزيان بكل فرح كتبوا في كومونتير ديال الفيديو هذا اللي عم بيبلييه، ولا صيفطوا لي في الجيميل ولا في الواتساب وانا نجاوبكم بكل فرح. يلا اللهم يسر، والى فيديوهات مقبله ان شاء الله. بون كوراج.